وهنيئا لنا بالتاهل. ماتش كان صعيب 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 بزاف. هذا راه finale، هذا راه ماشي دور اقصائي هذا، والله الا finale. هذا من المشكل الا دزتي كندا، عندك عاوتاني تقدر تتلاقى مع فرنسا، ها هو finale اخر. دوز تقدر تتلاقى مع البرتغال، ها هو ال finale الثالث. وعلى هذاك ال finale الكبير تقطع مع الارجنتين ولا البرازيل. حنا شفت غادي الا سهل الله ودينا la coupe، راه خصهم يديروا لنا 4 نجمات في ال tournoi، ماشي نجمه وحده. المهم غادي نشوفوا بعض ردود الفعل. وحق الله الخوت، هاد الخلعة اللي تخلعت اليوم عمرني تخلعتها في ال carrière ديالي، على حياتي عمرني تخلعت هاد الخلعه. وناري les pages الاخرين تاع العديان، وناري اش كانوا دايرين لينا، وناري ناري ناري. هادي هولندا اللي تيقول لك كذا هولندا، سي الله يرحم لكم الوالدين في هاد النهار الدراري. ولكن راه ضيعنا كفه ديال البيوت. والله الا ما كاين عندنا غير الرجال. عيسى ديوب راجل اخويا، شوف عندك abonnement ديال عمرك تسمع كلمة العيب مدى الحياه. اي دابا هاد الهضرة دابا تاع حيت فرحان مدى الحياه، كلمة العيب ما تسمعهاش. بونو، شوف بونو، ما عرفتش بونو، الله يرحم لكم الوالدين، لا رجع المغرب خرجوا ولادو يتقداو، خرجوا يتقداو ولا شي لعيبه، حتى واحد ما يتخلص من عنده. صافي، اي واحد تيتسمع دابا هاد الفيديو ما تخلصوش من عنده، هو وعيسى ديوب في هذا الماتش هذا عندهم abonnement. واو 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 الدراري كلشي، شكرا شكرا، كنتو رجال. La figura de esta selección contra Bono, el futbolista del West Ham de 24 años. Summerville a ejecutar, Summerville va a pegar, se encarrera Summerville. بيلانتي الاخر اللي جبد بونو، شي حاجة ما يمكنش. باش توصل لل finale خصك تلعب اربعة الفينالات. العام اللي فات جيتي انت الرابع، قالوا لك هاد السيدي هاد العام غتلعب اربعة الفينالات. نعم سيدي، مالك زريتي لي العالم كامل، كلشي مخلوع منك، تكالما. قال لك السيدي لا ربحتي هولندا انا عطاوك ماتش ساهل، ضرب لك كندا وارتاح شويه. من بعد فهمتي، نعم سيدي، غيجيك ال finale الثاني فرنسا، هذا راه ما هذا راه finale هذا، فهمتي. من بعد فرنسا soit السبليون ولا البرتغال، شنو هو هذا؟ ماشي finale هذا عاوتاني. ولا ربحتي هذا عاد دوز لل finale الارجنتين. اربعة فينالات هادو خوتي. واش الا ربحنا هادو كاملين وديناها غتحشم تعطينا نجمه؟ خصنا اربعة نجمات، بقى بيناتنا وبين البرازيل نجمه وحده. يلا سير الله يسخر. الصراحة ماتش كان قاصح، ماتش هذا finale، والله الا finale. شو ما قاعد يتلعب في هاد الدور هذا، تلاقى المغرب مع هولندا في هاد الدور. يا خويا نهضروا بالون، ما نقعدوش نشكلوا خوتي. اخويا يستاهلوا يستاهلوا، نهضروا صراحة، معليش normal نستعرفوا، ما فيها والو، يستاهلوا خويا هاد ال qualification. خويا على بالك المنتخب المغربي اليوم ياك ردوا هولندا قد هاكا، ردوها هاكا. المنتخب الهولندي مرشح باش يدي la coupe du monde 2026، ردوها. تخيل انت يا كومان في les 3 ماتش تاع ال groupe ياك، 3 ماتش لعب ب4 تاع les défenseurs، جا مع المغرب لعب ب5، صحيح لعب ب5 تاع les défenseurs. داروا ال rideau، هبطوا ال rideau. هنا تبين لك قوة المنتخب المغربي زعما صراحة، ونهضروها بكل صراحة، يبغى يزعف يزعف، صحيح انا نهضر لكم الصراحة خوتي ياك. هذه هي، غير طريقة اللعب تاعها، عرف باللي منتخب مغربي منتخب يقدر يوصل لك في أي طريقة، يقدر يسجل لك في أي دقيقة. استحواذ، سيطرة، فرص للمنتخب المغربي طيلة 90 دقيقة، صحيح، وزيد لها 30 minutes تاع prolongation، صحيح. خويا استحوذوا، سيطروا، ماركاو بالدقيقة التاليه، c'est vrai الاخرى تقدموا في النتيجه، mais خويا ال but تاع هذا ديوب اخويا جا في وقت مناسب، داهم les penaltys وتكاليفاو. يا خويا هذه هي خويا، الناس راها تخدم، الناس راها تخدم يا خويا. كي تشوف طريقه اللعب والاستحواذ والضغط العالي اللي تمارسه المنتخب، اللاعبين المنتخب المغربي في دفاعات المنتخب الهولندي، خويا يدرس، زعما بالتالي يدرس يا خويا، يستاهلوا. انا نقولها لك نيشان ياك، حنا بالك كنا باغيين يخسروا والناس تسنى باش يخسروا هذه، mais نهضروا بالون ونستعرفوا خوتي باللي المنتخب المغربي يستحق هذا التاهل اليوم. في الاخير ما تنساش partager صاحبك باش يعرفوا كاين ما كان jamais.